السلام عليكم ورحمة الله، مرحبا بكم في قناة شهوات حنان. اليوم ان شاء الله بغيت ندير الملفوف، الكفتة والرز والوراق ليشون. ندير بعض الكفتة، نص معلقة صغيرة سكنجبير طري محكوك، نص معلقة صغيرة ديال الثومة محكوكة، نص معلقة الابزار صغيرة، نص معلقة القرفة، نص معلقة صغيرة الملحة، جوج فرماجات، جوج معالق كبار د لا شابلور، بيضة وحده. نبداو على بركة الله. نديرو الكفتة، نديرو السكنجبير والابزار والملحه والقرفه والفرماج، نديرو لا شابلو، نديرو بيض البيضه، ونبقاو تنخلطو. نحطو هاد الفرماج تبدا التوابل تدخل لينا في الكفته، كنبقاو تنخلطو مزيان تدخل لينا التوابل في الكفته والفرماج ولا شابلو والبيض البيضه صافي. كندوزو نشوفو المقادير الاخرين. عندي زلافه الرز مسلوقه، ما يعادل 2 كيسان العنبه، عندي ورقه ليشو سلقتهم شويه الملحه، عندي ورقه المعدنوس، عندي شويه الفرماج محكوك. نديرو الورق ديال الطبخ، كنديرو عليها الكفته، كنبقى نصفو بيدينا، نصفينا الكفته كلها مع الورق حتى شويه باش تبقى رقيقه. نبقاو نساعدو معها شويه واخا تتلصق لينا، ها هي ماشي مشكل. نحط لينا الفرن اللي بغينا. انا درت الرز كلاصي هذا في العادي، واللي بغى يدير الرز عادي يدير مكلي. الرز كلاصي تيجي في هذا الملفوف كفته تيجي زوين، تيبقى قاد، ما تيطلقش لينا داك النشا ديالو، تيجي متلاصق مع بعضياتو. صافي تنبقاو نبسط، صافي تنبقى تنبسطو حتى كتبسط لنا الكفته، كتولي رقيقه على شكل واحد، كلها جميع الجوانب بالصوره تولي لنا على طريقه واحده. كنبدا كندير ورق ديال ليشو، واخا كيكون مقطع لينا ملي كنسلقوه ولا كنبخروه كيتقطع ماشي مشكل، كنديرو كنلقيوها مزيانته، كنديروها الوراق رقاق، كنحاولوا نحيدوا ليه داك القلب ديالو اللي كيكون في الوسط، تيكون تيقبط لينا الطياب وتيكون غليظ ما تيجيش زوين في الماكله. كنديرو الوراق رقاق، كنديرو كله هكا كنفرشو. انا الملفوف ديال الكفته مع الرز والورق ليشو درت غير صغير، نتوما كيبقى لكم الاختيار، بغيتو تضاعفوا المقادير ديروه كبير. صافي كندير شويه الفرماج، شويه شويه، كنعاود نزيد عليهم الرز،
الرز نديرو هي الكميه اللي بغينا نخدمو بها، قياس اللي ما يشيطش وما يخفش، ميخصناش يكون ناشف مزيان، ميكونش فيه الماء بس ما يخسرش لينا الملفوف ديال الكفته. ورق لي الشو بحال هكا في الوسط نخليو الجناب، نحاولوا ما نديروش فيهم باش ما يخرجش لينا الرز في الجناب ديال الملفوف. كنديروا ورقات ديال المعدنوس، هي المعدنوس بوحدهم كنديروش قزبر، كنخليو غير ورقات هكا تيجينا عطيه المنظر زوين. كتبقى فيه ديك النسمه ملي ما تكونش ما قطعناش، كتبقى فيه نسمه طريه، كتبقى ديك النسمه زوينه. ملي كنقطعوه شويه كيمشي لينا المذاق ديال المعدنوس. صافي وكنعمل الفرماج. بها الملفوف، معلقه صغيره ديال السكينجبير طري، معلقه صغيره ديال الثومه، قريصه الملحه اللي شويه بين صبعنا، معلقه كبيره ديال لاموطا، 2 معالق كبار ديال الزبده و2 معالق كبار ديال الشوجه. كنجيبو طاوله غنديرو فيها لاصوص، كنديرو الزبده، نديرو راس الشوجه، نديرو الثومه والسكينجبير واللاموطا، و كنضيفو عليها كاس الماء. نسيت ما قلتلكمش كندير نص كاس الماء في العنبه، قلت لكم كاس العنبه، نص كاس صغير، نص كاس ديال العنبه الماء، قلت لكم نص كاس العنبه. صافي صافي تجينا على هذا الشكل، وكنديرو هكا طيب واحد 5 دقائق قريبين يذوب لينا الزبده ولا مطاوط، وكنطفيو عليها. من بعد ما طاب الملفوف خرجناه من الفران، هو كياخد لينا 20 دقيقه تقريبا في الفران على عافيه منقوصه.